احسن كريم تقدري ديريه وارخص كريم وفيه الفايدة ديالته كبر منه بمراحل. زعما اللي ما كديرش هذا الكريم ضيعات بزاف، لا بالنسبة للكريم ديال الوجه ديالو او بالنسبة للكريم ديال اليدين. صراحة كريمة واعرة، تشيرا دي كوبرا، صراحة كريمة واعرة واعرة بزاف. تشيرا دي كوبرا كاين منها جوج ديال الانواع، ديال البشرة الناشفه وديال البشرة الدهنية. صراحة ملي تبعية لوجهك غتشوفي واحد النتيجة مرضية، وانا عارفه الناس كيثيقوا فيا، فما غاديش نجيب لكم اي حاجة ونقدر نشاركها معاكم. ما تبخلوش على اختكم ب les likes، وما تبخلوش عليا بالتعاليق، وبارطاجيو الفيديو الا عجبكم. وهذه راه قناتي الثاني او لا قناتي الاولى، المهم اعتبروها شنو ما بغيتو. هاد القناة ديال المغربية مقيمة في ايطاليا وتدبير المصروف والتوفير. كيف ما قلت لكم اخواتاتي، هاد الكريم انا عن نفسي مجرباه كريم واعر وزوين ويستاهل. يعني الثمن ديالو كيتراوح ما بين 2 اورو حتى 2 اورو ونص 3 اورو على حسب المكان اللي انت خديتيه منه، ولكني هو تقدري تاخديه ب 2 اورو. يعني كيف ما قلت لكم ابتداء من 2 اورو وانت غاده. كيف ما قلت لكم اخواتاتي، داك الكريم ديال كريمة دي تشيرا دي كوبرا، كاين فيه الكريم ديال، كاين فيه ال rosso ديال البشرة الناشفه، والكريمه ديال تشيرا هذا اللي لونو rose ديال البشرة الدهنية عادي. وكاين الكريم منه ديال اليدين حتى هو كيبيض وكينقي اليدين. هما كيف ما كتشوفوا اخواتاتي هما بجوجهم حدا بعضياتهم. كاين ال bianco، ال bianco هو ال normale ديال البشرة العادية، وكاين كريمة ال rossa هذاك هو ديال البشرة الدهنية. صراحة زوين بزاف، عن تجربه، مصنوع من العسل يعني ودهني، وكيخلي لك البشرة ديالتك زوينة وكتلمع، كيخلي لك واحد اللمعة في الوجه خطيرة. خذوه جربوه على حسابي، ولكن تبعوه بانتظام، ماشي ديري نهار ايه ونهار لا، ديري الصباح والعشيه. وكنخرج بيه حتى في الشمس اخواتاتي، ما عمرو ما دار لي شي حاجة، والله ما عمرو ما دار لي شي حاجة، كنخرج بيه بنهار. واللي ما بغاش تفادى. ولكن بغيت نقول لكم بالله راه كاين منه حتى الكريم ديال الليل والكريم ديال النهار والكريم ديال تحت العينين، فيه بزاف ديال الانواع. ولكن خذوا غير هذاك اللي انا قلت لكم عليه، راه هو واعر داك ديال 2 اورو، لان فعلا فعلا يستاهل ان الواحد ياخده ويتبعوا الوجه. خليكم عارف هذا اللي وريتكم، هذا بالذات اللي انا كنوريكم بايديا ب2 اورو 35، هذاك راه هو واعر بزاف. عرفتي وحق الله العظيم تبعت لوجهي الى وجهي رجع كل مراية. ما نقولش لكم انا البشرة ديالتي بيضاء ولا يعني البشرة ديالتي سمراء عادية، شوية ديال les traces ديال الحبوب، شوية ديال التصبغات ديال الشمس، normal كيف الناس. وملي تبعتو والله يا خواتاتي لا واحد ديالو البشرة وزوين. حلفت لكم بزاف في هذا الفيديو، ولكني كنهضر معكم بصح نيت، وكنهضر معكم على شي حاجة اللي هي كاينه وبغيتكم تجربوها. المهم الناس ديالي ديال القناة ديال تدبير المصروف التوفير، انا غنبارطاجيه تما كاين عندي في المنتدى باش نتوما تستافدوا من هذا الفيديو وتشوفوه، لان فعلا تستاهلوا انكم تجربوه وتستاهلوا انكم ديروا. البنات ديال اوروبا كاملين تقدروا تلقاوه، والبنات ديال المغرب تقدروا تقلبوا عليه في الانترنت. راه خواتاتي دابا هذا سميتو امازون ولا فيه كلشي، امازون وغير الامازون، يعني اي موقع راه غادي ديري بحث على الاسم هذا ديال تشيرا دي كوبرا، وغادي ان شاء الله يطلع لك وغادي تلقايه. ها هو تصويرته راه واضحة، كتبته واضحة، غير قلبي عليه وان شاء الله غادي تلقايه. ما تبخلوش عليا كيف ما قلت لكم ب les likes وبالتعاليق، وكنبغيكم بزاف، وما تنساوش تدعموني في هذه القناة، لان صراحة شحال هادي مابقيتش كنحط فيها، وبغيت نحاول نبدا نحط فيها شوية الحوايج اللي يقدروا يفيديكم وتستافدوا منهم. كنبغيكم بزاف، نشوفكم في الفيديو الجاي.